لم يكن هذا المشهد ذاته الذي تراه الآن هو نفسه الذي كان قبل 40 مليون سنة، فقد كانت تضج هذه المنطقة المعروفة باسم قارة جهنم بالحيتان المفترسة والمخلوقات الغريبة. هنا كان يمشي الحوت المصري على قدميه قبل أن يتطور في المنطقة ذاتها ويحرك ذيله للسباحة. هنا كان يتغذى ملك السحال المفترس على تلك الحيتان وهي حية، والذي يعد من أضخم المخلوقات البحرية وأكثرها شراسة. في تلك الفترة من تاريخ كوكبنا كانت هناك قارتان فقط، لوراسيا شمالا وجندوانا جنوبا. كان ذلك قبل ظهور البشر بعشرات الملايين من السنين. وادي الحيتان المصري، هنا حيث تخفي الطبيعة كنوزها وتعزف سيمفونية طبيعية قادمة من زمن سحيق. بحيرات زرقاء وشلالات وسط تكوينات جبلية خلابة، وبقايا كائنات عتيقة خرجت من سباتها لتحدثنا عن أسرار هذا الكوكب من هذه البقعة الجغرافية. يقع وادي الحيتان في محافظة الفيوم على بعد 150 كيلومترا جنوب القاهرة. تبلغ مساحته 400 كيلومتر مربع داخل وادي الريان الذي تبلغ مساحته 1759 كيلومترا مربعا، وهو عبارة عن منخفض عميق كان مغطى بمياه البحر التيثي قبل أن ينحسر مكونا ما يعرف حاليا بالبحر الأبيض المتوسط. تتواجد في المنطقة مئات الهياكل العظمية الكاملة. في شتاء عام 1903 حدثت أولى الاكتشافات للبقايا الأحفورية في الوادي بواسطة العالم البريطاني بيتل أثناء زيارته إلى مصر. عثر بيد على الحوت المعروف باسم باسيلوسوروس إيزيس، وبالقرب منه وجد حوتا آخر اسمه دوريودون أثروكس وهو أقل حجما. ينتمي الحوتان لعصر الإيوسين أي قبل 40 مليون سنة، وقد أدى هذا الاكتشاف لفك بعض طلاسم العصر الإيوسيني. وفي التسعينيات عثر علماء مصريون وأمريكيون على الحوت إتشيرينوس سيمونس، وما بين عامي 2005 و2012 جرت نحو 1300 حفرية في الوادي سمحت باكتشاف نحو 406 هياكل عظمية لبقايا أحفورية. ملك السحال ومفترس الحيتان، مخلوق متوحش وله جسم أشبه بجسم الأفعى بطول 15 مترا، واسمه باسيلوسوروس ويعني ملك السحال. يعتبر الجد الأكبر للحيتان المعاصرة. لاحقا تم اكتشاف حقيقته المفترسة، حيث كان يعتقد أنه من الحيوانات المفترسة التي كانت تتغذى على الأسماك كبيرة الحجم. مؤخرا قام فريق بحث مشترك من العلماء الألمان والمصريين واكتشفوا أن أضلاع الحوت تتقاطع مع عظام حيتان أخرى وهي حيتان دوردون أوتروكس. ووجد العلماء أن عظام الدوردون كانت متكدسة داخل تجويف لحوت باسيلوسوروس العملاق، مما يعني أن ملك السحال كان يفترس الحيتان الأخرى. كما وجدوا آثار عضات ضخمة على عظام وجماجم الدوردون، مما يوحي بأن ملك السحال وجه ضربات قاتلة ووحشية عند افتراسه للدوردون، كما أنه كان يتغذى عليها وهي حية. الحوت صاحب القدمين. في عام 2019 أعلن فريق بحثي مصري أمريكي مشترك عن اكتشاف حفرية حوت من نوع لم يكن معروفا من قبل. أطلق الباحثون على الحوت الجديد اسم إيجيسيتوس جيني. عاش قبل 35 مليون سنة من الآن في وادي الحيتان. المميز فيه أنه يمثل مرحلة انتقالية بين الحيتان التي مشت على قدمين وبين التي سبحت في المياه، حيث احتوى جسمه على تموج واضح في فقرات الظهر والذيل كأداة للمساعدة على السباحة
وأقدام للمساعدة على السير بصورة شبيهة للتماسيح. فقبل 40 مليون سنة كانت تسبح الحيتان باستخدام أقدامها، ثم جاءت الحيتان أمثال إيجيسيتوس جينا التي سبحت بشكل أكبر عبر حركة جسمها وأذيالها، ثم ظهرت الحيتان المعاصرة. تم تصنيف وادي الحيتان من قبل منظمة اليونسكو في عام 2005 كمنطقة تراث عالمي، وتم اختياره كأفضل مناطق التراث العالمي للهياكل العظمية للحيتان والبقايا الأحفورية. كما أن محمية وادي الحيتان الآن تعتبر من أكبر وأهم المتاحف المفتوحة في العالم، كما أنها تعتبر بيئة طبيعية لعدد من الحيوانات المهددة بالانقراض مثل ثعلب الفانك والغزال الأبيض، والطيور المهاجرة مثل صقر الشاهين وصقر الغزال. فهل سمعت عن هذا الوادي وأسراره من قبل؟ وهل ترغب بزيارته في المستقبل؟